شوفوا، راح اسوي مسخن بخبز الصاج. هذا الدياي بعد ما سلقناه ونفتششه كذي، شوفوا بهالطريقة. شوفوا الدياي فتششناه. يصير تحمسون الدياي بروح والبصل بروح، انا بحطهم كلهم مع بعض. شوفوا لون البصل شلون صار. بخلطهم مع بعض ونحمس. الحين هذا شوفوا خبز الصاج اللي راح اسوي فيهم المسخن. راح نقص الاطراف لانه كله عيين. حشوة الدياي شلون حمسناها عدل، وبعدين تحطون شوية سماق وشوية صنوبر، شوفوا، وتلفونها وتقصونهم كذي. يعني هذه تجيكم 5 قطع. احلى مسخن، شوفوا ما شاء الله. الحين بالزيت الزيتون وبالفرن، وهذا الشكل النهائي. شوفوا، واجمل لقطة واحلى مسخن. شوفوا، تشوفون النهائي. شوفوا شوفوا بس، شوفوا شوفوا المسخن ايش حلوة ينن، تشوفون، والتغميسه الحلوة وشنو، وبالعافيه.